Je suis un chanteur engagé. Alors, mais là où nous la chanson engagée, on a dégagé tout de suite. Voilà. Ce qui est un kiné, je suis engagé, mais une fois qu'un dans l'année. C'est-à-dire, là, on peut les sous-titres mazéran, les raquinés de mazéran, tout de suite. Va avril, quand il se faut. Après, il faut va avril, là, à la cachette. Ceci dit, jamais poney à la hafs, jamais ouvrier, jamais spirituel, parce que tu feras, parce que jamais tu feras tout simplement. Bah à l'époque ça l'ordinateur, jamais حقاريون, jamais ضيميون. يشوف كان un disque dur, كنت على حفص. سكواسني على الديسك فاسيل. Chaque année, راه حد يشوف هذا كاسيت. Et ben voilà. Chaque année, on dit que la cassette, parce que le chemin se masse, jamais se masse. Parce que c'est le seul qui a pu donner la cassette, justement. Tous les qui ont pu faire des cassettes, la preuve, les chanteurs qui sont inquiets. Voilà, qui est la star de cette dernière. Parce que les chanteurs, ainsi d'Alta, voilà, sont un chef, mais le mieux. Ouais, chef, mais le match va ta cassette. Ouais, chef, mais le match va ta cassette. Les qui disent que c'est un rail, bah, il y a d'ailleurs. أمشي تشنوي فارا يا ودي أمشي تشنوي فارا اللي بكرة هاروارا نقيم هذه ونبار برمان ناس الشيخ الجيلية تلاو تا برمان تدينا في الشياد الشيخ الجينية تكفى بيعرفني ناس الشيخ الريميتي الشيخ الريميتي بوني ياكلو شيكشينو مشى خدمة باشا يغايا روح بجات حميد بلان بجات حميد ناس جوج في الله كاين كاع جوج ناس كاين وردو تيغ ناس تشكو الشيخ ناكي شميك ناس شنو محمد ناكا ولدي سي با بوني دي ناس مش كتشي شي دينين سي با بوني دي ناك كيسميو محمد نيفو سي كيسم النظام ناس عرمي مدي شنا وحده ولا شركه له هناك نو باسكو يسمونا كيلان ديجا نيفو سي كيسم النظام بسودو ناس يسميو محمد شكون سميت تكرا الاوا محمد الاوا غيشعل يسمناك فوالا محمد الاوا باغ اكزومبل يبا استاذ دافوسي محمد الاوا لا لا يا لا لا داين نزت وجعثورة يتسدر فيك فغانك كان كيد ما تشريث وعرض نارا لا لا يا لا لا داين نزت وجعثورة يتسدر فيك فغانك كان كيد ما تشريث وعرض نارا عرض كل مرة بالابيت نايا ذي الشرح عرضنا كل مرة الحربات تذوف الذي جد علاوة في الدافع خريطة البابا 100 مليون النصار فاسا كل خمية الذي ذكي سعيد في السمية في الرميار اللي بوطا يا لا داين الزوجة ثورة يتسدر فيك فغانك كان كيد ما تسلي وعرضنا راه سيعمل مودرن سنا با مارشي à l'époque si un moderne oui ناس الدماء طبور à l'époque تشتحي مي ناس مار الدماء كاش نشرب ولا الدماء كاش نشرب ونشرب جوار فالناس لي ستومبيش با ريفاليزي روح الدماء ثفاليش لانك ثفاليش سي بوتا على مرنا على فيلون اش الدماء رفض دا بورطا بتسولي التيريو ورعا ذي دنطاخ تكفى لا باتريو ورعا ذي دنطاخ تكفى لا باتريو جمعة غداك تدار تخليونا عاون فيو وغني دا شارجور تكشتري شيتيو يغني دا شارجور تكشتري شيتيو السك ذايا تدرت اني ذا غارد فان تفر ثرونا ثبروي اش يا شو ديش جوتي ثرونا ثبروي ارجع غرس نخاش ما تجي نفديو يفضل اش تدار اولي ذيو اني ذا الباس ناس سوره مي شارجي لي باتري هيا انت نشي غد فان تفر صحيتو ثاني مرت نوال بون او دارو فينا رمضان هيا امشيو او دارو فينا رمضان وياها كوم رمضان فيت فيك انا
السحار نمدن الفجر وعادي ديولي يوذي ذلبن تمرسك عرجوني ديغلي يولاش ذا شورد الريس نتكف الدوني تساقي صاحر تكون وينك عاوز ورس زميرة صاحر تكون وينك عاوز ورس زميرة أتكين تصن ولا شوي جرنا الخدماس ثامر تنود دم الشعب وريوف القواس ثامر في متن رجاز يطفي سكوار ذي الجراس يوزام تكون ويطفي في الناي تخضوياس يوزام تكون ويطفي في الناي تخضوياس مديب بالله طهور فتن لتكاون الهذور وعم مذوقان دوري الناك غزر جن الامور ويسن ما يلا يتشذ شو يخدم ذي حدش شهور جارف تكون وينك لصيد السن وما جارف تكون وينك يزيد السيد كرا بدي بضلا عصرت الزابي وحسر ما صار لي في مسوقان طار المعنس دخلوا شكار يحزن مو حندو يا حياة الشفيلي تشدت وحقار يورير تكون وتعجبني وذاب وذا خسار يورير تكون وتعجبني وذاب وذا خسار مش تغدي غريب اني يعقد نفري مولان مش تغدي فلاح نزرع لغلور سروان ولي تيجيني راثني يتشني شرور روان صاحر فاطر تكون وين سميرة قرس زميرة فاطر تكون وين سميذة قرس زميرة فاطر تكون وين شربا وين نورت لحيقة فاطر تكون وين كذا النظلة صحيح توثن المثل وين merci bien. Telle merde, mec, franchement, le connaît des